الزوجة العنيدة تدمر بيتها دون أن تشعر، والزوجة المهملة تدفع زوجها لينظر لغيرها، والزوجة المغرورة تجعل زوجها يمل منها، والزوجة النكدية تجعل زوجها يكره رؤيتها، والزوجة المتكبرة تجعل زوجها يرغب في إذلالها، والزوجة البسيطة يرفعها زوجها لتكون أميرته، والزوجة المتواضعة يكبرها زوجها في غيابها، والزوجة البشوشة يشتاق إليها زوجها، والزوجة الحنونة كل أسرار زوجها تعلمها. فاختاري أيتها الزوجة ماذا تريدين من زوجك أن يكون لك، وعلى ذلك فكوني أنت له.